لا، 30 دولار بزاف على مغربي، بزاف عليه يخلص 30 دولار. صافي، كتحلم. الجزائري بزاف عليه يخلص 30 دولار. صافي، كتحلم. هاد الهضرة هادي قلتيها غير انت قلتيها. اما في المغرب كنعرف بنادم كيبيع ب produit واحد، bien sûr brand، ب 12,000 درهم. ما انا ما كتوصلش السلعه، تيردوها لينا. كنصيفط لهم نفس المدينة اللي فيها انايا وكيحسبوا عليا بحال مدينة بعيده. الصراحه. شنو واحد السؤال عجبني، غنجاوب عليه بالزربه وندوز. قال لك شنو هو الجديد وشنو هما الاساسيات؟ خويا، واخا يخرج الجديد اللي خرج، كيبقى الاساس هو الاساس. علاه كنقول الدراري تعلموا الاساس؟ واي حاجة كتعلم فيها الاساس، واخا يخرج الجديد كيكون واحد ال modification صغيره، ولكن الاساس ما عمر كيتبدل. الاساس كيبقى هو الاساس. بحال قلتي ال musculation راه كتبقى هي ال musculation. ويقدر يخرجوا شي استادي جديدة تقول لك لا، راه كنتي كتريني وكتفكر في داك ال muscle، كاين واحد الاحتمال ديال مثلا 12% les exercices يتحسن، 60%، كل ستادي شنو كتقول، فهمتي؟ يقدر تخرج هاد اللقطة هادي ديال راه ملي كتفكر في ال muscle، يعني ديك ال mind connection، فهمتي؟ يعني انت خدام الكتاف و bien sûr ماشي دير هكا، خدام وكتفكر في الكتاف وكتمركز على الكتاف، فهمتي؟ كتكون خدمة احسن. ولكن راه بقى ال musculation ال musculation، بقى les exercices ديال الكتاف و les exercices ديال الكتاف. داكشي الاخر بقى غير سميتو، داكشي الاخر غير فهمتي، تتزاد شي حاجة مفيدة وزوينه، ولكن la base راه هي la base. ما معناش ان مشيتي خدمتي وما ركزتيش ان الكتاف ما هادشي طلعوا. راه واخا ديري هكا، فهمتي، تهز سميتو ديري هكا، واخا بالزربه، واخا بشويه، واخا غادي تبان ال résultat. هي كل ما حسنتي كل ما كتبان ال résultat احسن، فهمتي؟ درتي الخدمة ديرها على احسن، فهمتي، وزيد عليها، فهمتي، كدا زيد عليها هادي، زيد عليها، زيد عليها. الا استعملتي ال supplément كاين واحد التحسن ديال 6% كثار، زيد عليها كدا، الماكلة ديالك، هادشي كامل شي حوايج اساسيه، الماكلة كذا. يقدر يخرجوا شي ستاجي من هنا المستقبل في الماكلة تقول لك لا ودي راه عليها الى البروتينات الا كثرتي منهم راه مضر. يقدر تخرج هذه القضية هذه، ولكن عادي، ولكن الاساس تيبقى هو الاساس. علاه كنقول الاخوان تعلم غير الاساس، داكشي الاخر هاني ماشي مشكل. الا تعلمتي الساس راه تبقى معنا هنا، فهمتي، ما عمرك غادي تمشي. الاخوان ندوزو للاسئله. واحد كتب لي l'e-commerce في الخليج. خويا no idea، ما عنديش صراحة شي فكره. انا خدام في مصر، ومصر واو زعما ما بزاف. المغرب حتى هو بالمناسبة راه بزاف، الجزائر بزاف. ما خسرتي والو، دير واخا ما عندكش ال produit تمايا، واخا ما عندكش ال produit تما، سير قد store بحال قلتي، سميه Algeria shop. سميه اشنو كيختصروا هما البلاد ديالهم، DZ، دزاير، DZ shop. دير المهم شوف انت تشوف ال culture ديال الالوان ديال البلاد ديالهم وداكشي. وتحية للاخوان الجزائريين اللي معنا في ال live كثير. صافي، وطلق campagne عندهم تمايا ودير شي produit خودو ودير ليه شي prix مزيان اللي مربح نيت مزيان، فهمتي؟ مثلا 300% ديال ديك ديال ثمن ال produit، حاول دير 33% ديالك، 33% ما بين ال shipping وال fulfillment وداك الشيء وال ads، و33% ربح، وذلك اضعف الايمان. هادشي اللي كنقول لك. حاول هكا شدا مثلا produit ب 10 دولار، نقول ال fulfillment وال ads يتقاموا ب 10 دولار، غتقول لا راه ال ads conversion في الجزائر تجي على 1 دولار، حسبها السي 10 دولار، حنا مالناش خسرنا، وبيعها انت ب 30 دولار. يعني بحال قلتي 10 دولار في 10 دولار في 10 دولار، قسمها، فهمتي؟ ديما توقع الاسوء، ديما توقع الاسوء، ولكن انت تطمح الطموح للمزيان والتوقع للاسوء. هذه هي احسن استراتيجية ممكن تخدم بها في حياتك. ديما كتطمح للمزيان ولكن كتوقع الاسوء. 10 في 10 في 10، حاول تبيعو ب 30 دولار. لا، 30 دولار بزاف على مغربي، بزاف عليه يخلص 30 دولار. صافي، كتحلم. الجزائري بزاف عليه يخلص 30 دولار. صافي، كتحلم. هاد الهضرة هادي قلتيها غير انت قلتيها. اما في المغرب كنعرف بنادم كيبيع ب produit واحد، bien sûr brand، ب 12,000 درهم. عنده contrat مع واحد la marque كبيرة في المغرب وتيبيع produit cash on delivery، فهمتي؟ cash on delivery، كيمشي يوصل لعباد الله، هو كيمشي يوصل دوك القطان ديالو، يمشي يوصل لعباد الله وياخذوا من عند بنادم. 12000 درهم. كيكونوا اتصلوا به وجدها لهم كذا، ويمشيو. 12000 درهم اصاحبي، 12 صاحبنا. راه ما كاينش دوك. ماشي انا اللي شيت من دوار زيكا تجي صحابني العالم كامل انه دير كي دوار زيك. ماشي انا ملي ما عمري في حياتي خديت درهم. ملي كنت ناخذ درهم الصباح، درهم العشيه. راه الناس ما كياخذوش 20 درهم و50 درهم و100 درهم في النهار. كاين اللي كيعطي لولادو 50 درهم، 100 درهم في النهار. كاين اصاحبي. ما تشدش هادشي اللي تنسربي، ما تشدش ديك الصورة ديالك وتعكسها على العالم. العالم ما ديرش بحال ديك الصورة ديال، ما ديرش بحالي انايا. انا فقير، تزاديت فقير، ولكن ما تيعنيش ان العالم كامل فقير. لا، العالم ما ديرش بحالك انت. العالم بحالي انا، العالم مختلف، فيه الفقير، فيه الغني، فيه الدرويش، فيه المتوسط، فيه كذا، فيه كذا. غادي دير انت الاشهار ب 30 دولار، غادي يجيب الله اللي غادي يشري. ماشي غادي يجيب الله، غادي يجيب الغرق اللي غادي يشريو ب 30 دولار. ماشي الله غادي يجيب، زعما هذيك الله يجيب، فهمتي، بحال تتسلك. والمشكل غادي تصدم اصاحبي، غادي تصدم، تقول اوا صاحبي المغاربة عندهم الفلوس اصاحبي، وحنا تنتفلاو على راسنا كيصحابنا. صاحبي، ما تعنيش انت ما عندكش الفلوس ان العالم ما عندوش. في المغرب كاينه فلوس كثيره، فلوس كثيره، والناس كتشري، فهمتي؟ الناس كتشري، كتخسر فلوسها، فهمتي؟ تلقى بنت كتشد 3000 درهم، في الاخر الشهر ما تبقاش عندها 3000 درهم. شكون مشات في اللباس، مشات في كذا، مشات في كذا. علاش ما تكونش انت من الناس اللي غادي تجي واحد 300 درهم من ديك 3000 درهم؟ تستاهلها الصاد، تستاهلها. علاش؟ okay، go go، دير اشهار كذا، غادي تكوموندي مع ديك البنت، اتصل بها، confirmer معاها. حاول فلوس تبقى في المدينة ديالك، باش ما تقولش لي امانه انا هاد السيناريو ما كنبغيش ندخل فيهم، على قداش فهمتي، ما ندخلوا في هضره كثيرة وبحال قلتي واحد الجدال اللي ما نسالو. انا عزيز عليا ديما نبقى نركزوا على الايجابي. خليكي في المدينة ديالك. انا تلاقيت مع واحد الصاد احترمته بزاف، وهذه القضية غادي نولي نديرها في المستقبل، نولي نصور دوك الناس اللي كيجيو عندي في المغرب، نطلب منهم bien sûr الاذن ونغبر وجهي الا ما بغاش، ولكن نسمع منه ديك الهضرة اللي قال لي ديالك. تلاقيت مع واحد خونا، شرني بالطوموبيله، غادي يتبعني، سلم عليا: ça va، بخير، كي داير؟ نزلت سلمت عليه: ça va، بخير، كي داير؟ عرفتي شنو وراني؟ حل المحفظة ديالو، وراني سورفيتات، سورفيتات ديال الدراري. قال لي: خويا سيمو، كندير ال e-commerce، راكب على بيكال. فهمتي؟ احترمته بزاف، راجل راجل والرجال قلب، فهمتي؟ ركب على بيكالا، وحل لي المحفظة ديالو، قال لي: انت السورفيتات اخاي سيمو راني كنبيعهم غير هنايا في مراكش في الانترنت، وملي كيكوموندي شي واحد كنركب على بيكالو كنمشي كنوصل ليه راسي. معلم معلم. ما كتوصلش سلعة يردوها لينا، كنصيفط لهم نفس المدينة اللي فيها انايا وكيحسبوا عليا بحال مدينة بعيده. صاط اش هاد الهضرة هادي صاحبي؟ الساط كون بحال هاد الساط هذا، كون بحال هاد الساط هذا. بدا في المدينة ديالك. المدينة ديالك فيها بزاف الناس. ما تقولش انا عايش في ما بغيتش نذكر شي مدينه، فهمتي، باش ماشي زعما او bien sûr ماشي غنذكرها. انا عايش في بوفكران، صاد بوفكران ممكن تبيع الصاد في بوفكران، لا مال بوفكران. انا عايش في بولعجول، الصاد ممكن تبيع بولعجول. بولعجول فيه واحد العدد ديال الساكنة اللي كافياك نتايا في 5 10 ال orders في النهار، لا مالا، فهمتي؟ اما كنتي عايش في مكناس، الرباط، فاس، بزاف، فهمتي؟ ما تقدرش توفي، ما تقدرش توفي بالطلب، فهمتي؟ الطلب اكثر من العرض. يعني انت الله تقدر بوحدك، يلاه بعدا الله تقدر تفلفلي 5 10 ال orders في النهار وتمشي توصلهم يوميا وكذا في المدينة ديالك. ولكن الصاد فهمتي، توكل على الله، توكل على الله وبدا، فهمتي؟ هذا الشيء راه من المفيد، وانا راه كنتعلم من الدراري bien sûr. انا ما عمر طاحت ليا، ما عمرت الاخوان الاهانة لا. واحد الخونا قلت بو العجول وكتب بو خرفان. الصاد كاين بو العجول في المغرب. انا مشيت لبو العجول صاد. دابا شحال من واحد، فهمتي، قلت بو العجول، بو فكران، كيصحابهم كنتفلى. الصاد كاين المدن في المغرب، كاين بو العجول، كاين بو فكران، كاين بوميا، كاين بو دينار، فهمتي؟ هادو في الشمال، بوميا وبو دينار في الشمال في حدا الناظور. الصاد فهمتي، هادي من الحوايج حتى هي الزوينة اللي كنبغيك تعلمها. الصاد جول جول، دور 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 شويه، راه قداش راه تزاديتي في داركم، بقيتي في داركم ساد عليك. انا راه ما خليت حتى بلاصة في المغرب. الشمال bien sûr، الجنوب لا، فهمتي، باش ما نبالغوش عاوتاني. الشمال ماشي جهة وجده، الشمال هاكا، فهمتي، من مراكش وانت هاكا حتى لتطوان، فهمتي، تمايا، فهمتي، و surtout الكونات الغابرين. وفين ما مشيت كتلقى الدراري صحاب. بولعجول عندي الدراري صحابي، بوميا عندي الدراري صحابي، خنيفره عندي الدراري صحابي، بوفكرا عندي الدراري صحابي، صفرو عندي الدراري صحابي، فهمتي؟ جول صاحبي، جول ودورة صاحبي، ما تبقاش تسد على راسك صاحبي، راه لان الا درتي في المغرب تزيد تفهم المغرب وتزيد تقدر دير شي حاجه. انا كنحترم دوك الناس اللي كيهز بيكالا كدا كيضرب افريقيا كامله، كيمشي يدور في العالم كامل، سميتو يجيب دويره. تستافد صاحبي، الشخصية ديالك غادي تتطور. ما تبقاش، ما عمر شي واحد شفت شي واحد دار العالم ولا دار شي دار في المغرب، جاب شي دوره في المغرب، وتلقاه من الناس المتشائمين اللي جالسين كيقول ما كاين ما يدار. لان في خلال ديك الجولة كيتعرف على ناس اخرين، كيتلاقى مع ناس اخرين، تياكل مع ناس اخرين، كيسلم على ناس اخرين، فهمتي؟ كدير شي حاجه. ما تبقاش انت صاحبنا، راه المشاكل اللي عندك راه مرتبطة بالمنطقة اللي انت عايش فيها. راه الا خرجتي من المنطقة اللي انت عايش فيها ما عندك حتى مشكل. مضارب مع بنت الجيران، مضارب مع ولد الجيران، جاركم ما كتحملوش، جاركم ما كيحملكش. صاد هاد الهضرة هادي كاملة خاويه، هادي كامله، هادشي كامل هادي هنا باقي عندك zéro مشكل. يعني تفوت ديك المنطقة ما بقى عندك حتى مشكل. فوت ديك المنطقة وتوكل على الله وبدا حياة جديده. نسربيو ندوزو لشي سؤال اخر. ها هو، الله يستر امرك، بغيت طريقه باش نختار منتج جديد لل dropshipping. خويا انا نقول لك، ما نقولش لك طريقه ديال ميريكان، فهمتي؟ ميريكان is very saturated، ال competition كاينه هكذا. الطريقة باش كنختاروا المنتجات في ميريكان ساهله، في ال dropshipping bien sûr. شنو كنديروا؟ كنتجسسوا على الاخرين. لا الله داخلين طالق واحد ال campaign، bien sûr عندنا بزاف ديال ال tools ديال spy، فهمتي؟ تيكونوا طالقين campaigns هما في فيسبوك، كنهزو copier coller، عندنا team جالسين كيكوبيو كوليو و excludي ال admins. ملي كتكون كتقاد ال campaign في فيسبوك، excludي ال admins ديال فيسبوك page، excludي كاع اللي عنده شي page فيسبوك ما يطلع ليش الاشارة ديالو، لان ممكن يكون داك خونا ريبورتيك ولا شي حاجه. انت excludي وارتاح. ها حنا ندوي شي حاجة تكنيك شويه. excludي دوك les admins ديال ال page فيسبوك ودير الاعلان. كنكوبيو ونكوليو، ولكن كنكوبيو ونكوليو مؤقتا، ما كنبداوش نديرو 1000، 2000، 3000، 10000 دولار في النهار وحنا باقيين دايرين copier coller. لا، ما كديرش بحال هكا. حنايا كنتيستيو، une fois كنلقاو المبيعات عندنا les agents ديالنا في الشينوا، كنكونتاكتوهم بالزربه، كيوجدوا لنا ال produit خو اكبر كمية ممكن توجد في اقل وقت في سيمانه. تقول لك هاد السيمانة نقدر نوجد لك 1000. كاين ال produit اللي ساهل يقول لك هاد السيمانة نقدر نوجد لك 10000. كاين ال produit اللي يقول لك ما نقدرش نوجد لك، خصك تسنى 45 يوم. هاد le cas هذا عشناه، فهمتي؟ وفعلا دخلنا على ال produit في الاخر وتوكلنا فيه على الله. تيقادو les agents ديالنا في الشينوا، كنقادو les brands ديالنا، كنرجعوه للسوق، كنقادو اشهار ديالنا، صافي كلشي تبدل. حنا بغينا غير نعرفوا واش ال produit خدام، عرفناه. اشهار ديالنا، produit ديالنا، بينوا les admins page، ما بقاوش الاشهار يطلع حتى les admins ديال les pages. تلاق الاشهار، مرحبا بك. صافي هادي زعما هذا هو التكتيك في ميريكان. في البلايص الاخرين هز اي produit في ميريكان خدام، خدام اللي كتيجي اي produit داير top trending في ميريكان، في استراليا، في كندا، هزو جيبوا المغرب، الجزائر، تونس، غادي دير بزاف المبيعات، بزاف الفلوس.